صياد فلبيني عمره 21 سنة تاه في المحيط الهادي لمدة 58 يوم. قبل ما احكي لك القصة، عايزك تتخيل ان في انسان يقعد شهرين متواصل من غير اكل او شرب، ويكون خلاص ادرك ان دي نهايته. هتكون حالته النفسية والصحية عاملة ازاي؟ في 21 ديسمبر سنة 2016 خرجت رحلة صيد مكونة من سفينة ضخمة وقاربين صغيرين. واحد منهم عليه الشاب رولان بطل القصة، والتاني كان عليه عمه. المهم أول ما وصلوا لعرض المحيط قامت عاصفة شديدة خلت السفينة والقاربين يتوهوا عن بعض، وكلهم تاهوا عن الطريق الصحيح. والغريب إن حتى كمان البوصلة بتاعت السفينة كانت باظت. محدش فيهم قدر يحدد المسار الصحيح اللي المفروض يكملوا فيه. بعد 5 أيام كل الأكل والشرب اللي معاهم خلص، وحتى كمان الوقود بتاع السفينة خلص. الصياد الفلبيني عرض على عمه ياخدوا القوارب بتاعتهم ويمشوا، لأنهم كده هيموتوا مكانهم من غير ما حد يحس بيهم. فضلوا يمشوا في المحيط أيام وليالي، وفي النهاية مش واصلين لأي حل. فات 30 يوم والعم توفى. فضل الشاب ينظر لجثمان عمه ومش عارف يعمل ايه ويتصرف ازاي. وقتها قرر ان هو ما يعملش اي حاجة خالص، لان هو اصلا ما عندوش حاجة يقدمها. وبعد 3 ايام بدأ جثمان عمه في مرحلة التحليل، فقام رماه في المية وفضل يبكي بحزن شديد على اللي هو عمله، لكن للأسف هو كان مجبر يعمل كده. بعدها ب 28 يوم كانت معدية سفينة صيد من اليابان وأنقذوا الشاب. أول ما شافهم ما كانش مصدق إن اتكتب له عمر جديد وإن هو هيكمل حياته مرة تانية. بعد ما خدوه اليابان دخل المستشفى لمدة كام يوم لحد ما يسترد صحته. في لقاء صحفي بتسأله المذيعة عن ال 58 يوم اللي قضاهم كانوا عاملين إزاي، كان بياكل وبيشرب منين. قال لها أنا كنت بستنى المطر وأشرب منه، وكنت باكل الطحالب اللي بتتكون على القارب، وشفت أهوال وصدمات نفسية كتير. في كل مرة كنت أقول إن دي خلاص النهاية. الشاب ده أول ما خرج أصلا من المية كان وزنه وصل ل20 كيلو بسبب قلة الأكل. وآخر كلمة قالها للمذيعة: أنا أقسمت إن رجلي ما تخطيش أي مركب بعد النهاردة. لو وصلت لحد هنا وعجبتك القصة اضغط لايك واشترك في القناة وتابع كل جديد أنا بقدمه. شارك الفيديو وما تنساش تقولي في التعليقات إيه اللي استفدته من القصة دي. سلام.